للاسف دي الناس اللي بيتم استضافتها في البرامج الرياضيه، دي الناس اللي بيتم دعوتها في الاستوديوهات التحليليه، وتقعد لك مجعوصه كده وتتكلم في الكوره كانها مثلا بتتكلم في مصير او بيحضر دكتوراه او رساله ماجستير، او بيتكلم في شيء ذو قيمه يتوقف عليه مصير الامم. لا عارف بيقول ايه، ولا مين راح، ولا مين جه، ولا مين نام، ولا مين قام، وركبنا جمال ونطينا جبال، ولا اي حاجه. الناس دي يا جماعه زي ما بقعد بتكلم قبل كده، بقعد اقول مش شرط اي حد بيطلع في التلفزيون بيتكلم يبقى نسمع له. المفروض الناس دي الناس بتاخدها مثل اعلى في كلامها. كلها بيطلع في التلفزيون مصالح شخصيه، والفساد اللي احنا اتكلمنا فيه طول عمرنا لقد هرمنا. للاسف الناس دي بتاكل احسن اكل، الناس دي بتسافر في افضل طائرات، الناس دي بتقعد في احسن فنادق، على ايه؟ انا مش فاهم. الشعب المصري النهارده نايم حزين، نايم مقهور بعد الهزيمه من المنتخب الثالث للاردن في البطوله العربيه 2025 3-0. مجموعتنا المفروض كنا احنا نطلع اول مجموعه مستريح. تعادلت مع منتخب الكويت، ومنتخب الكويت ايه؟ الكره الكويتيه حاليا في مرحله بناء جديده، تعادلت معاهم بالعافيه. تعادلت مع الامارات وخسرت من المنتخب الثالث للاردن 3-0. دلوقتي بس احنا داخلين على بطولة افريقيا، واحنا طبعا ورا المنتخب، احنا مش ورا اشخاص، ورا مصر، ورا المنتخب المصري، ربنا يكرمنا. بس انا حبيت بس ايه، انوه للناس اللي المفروض بتطلع في البرامج ويقعدوا لك 3 كراسي يمين و3 كراسي شمال، ويحسسوك ان هم بيتكلموا بقى قوي ويحزقوا قوي في الكلام ومتاثرين اهو. لا عارفين بيحكوا في ايه ولا اي حاجه، وكلها زي ما انا بقول ايه، حلبسه في حلبسه في حلبسه.